ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضوان إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم لك أسلمنا إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، إنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، إنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان، اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا الله، وزينه في قلوبنا يا الله، وزينه في قلوبنا يا الله، وكره عنا الكفر والفسوق والعصيان، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك، اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لموتانا وارحم موتانا وموتى المؤمنين والمسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء وكيد ومكر، اللهم من أرادنا بسوء وكيد ومكر فرد سوءهم وكيدهم ومكرهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذك من شرورهم. اللهم انصر المسلمين والمسلمات، اللهم انصر مسلمي غزة وفلسطين يا رب العالمين. اللهم دمر ديار اليهوديين الغاصبين يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. اللهم ألف كلمة المؤمنين، اللهم ألف كلمتهم، اللهم ألف كلمتهم، اللهم وحد جمعهم يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءهم أعداء دينك يا كريم يا ودود يا ذا الجلال والإكرام. یا الہ العالمین، خدای زمون کې دا څومره دا اسباق د ټولو استادانو دلته په دارالعلوم حقانیه کې ختم کړل، الله چې څومره اساتذه کرام دي د اعدادیې نه ونیسه تر دوره حدیثه پورې